C'est un match à 3 points. Il n'y a pas de match à 6 points. Ça, c'est un langage ماشي les entraîneurs. يلزم العادين صار الحق les deux équipes ماشي صحيح لها لاند. Et donc, tout va jouer sur le terrain, tout va jouer avec le. J'espère qu'il n'y aura pas de violence. J'espère que l'arbitre sera à la hauteur, celui qui sera désigné. لازم الدنيا. نقول لك حاجة، هذا الإنسان دليل على كارثة مستوى كرة القدم في الجزائر، دليل أن شبيبة عرفت مسؤولين مثل هذا، حتى المفهوم ولا القراءة نتاع التصريحات فهمهم غلط. أنا عمري ما تهمته أنه يبيع سيارات كيفاش يقولوا trafiquées. قصدي مش هذا، أنا قلت كل واحد عنده مهنته. أنا مدرب في كرة القدم وأنت تبيع السيارات، حاول أنك تعرف أن السيارات هذه مش مدغولة، لأن موجود في السوق، كي تشري تقدر تشري حاجة يعني ماهيش في، ولكن ما تهمتوش هو أنه يبيع des voitures trafiquées. ما فهمش الكلام اللي قلته على جابو، يفهم كلش à l'envers ولا ما يفهمش. عشينا في الله يذكره بالخير المعرب الوحيد اللي درس معنا في l'ISTS ولا يدرس معنا في l'ISTS هو فرح نوار من الشريعه جهه عنابه، اللي يقول لي الشيخ قال لك: اذا عم الجهل في امه تفسخ اسودها قرده. donc c'est une انا السيد هذا ما نقدرش ما نرجعلوش، راني حشمان خاصة من الجماهير اللي يشوفوا فينا، خاصة بوضعية ولا نتاع الشبيبة ولا تقريبا باسمي. أنا عندي اسمي في كرة القدم، مضطر أنني لا أسكت على ناس مثل هذو. صح تقضيت شهرين اللي هما بعيد على هذا السعر اللي قلته. شكون اللي ما تقضى؟ انا تقضيت شهرين ساعد الشبيبه. اي لاعب جاء تقضى 3-4 اشهر، اي مدرب ياخذ 3-4 اشهر. على ما يتكلمش على المسؤولين اللي راهم الان في الشبيبه، اللي هما تقريبا كما الطبيب ولا اخصائي علاج، كما كيو، كما قواوي، كما هذه في وقته من وقته ما مش خالصين. على ما يتكلموش على هذا؟ يتكلموا على مدرب نهار يتقضى شهرين. شهرين من حقي ومن حقي قليل لان ما طمعتش اكثر. على ما يقولش باللي نور الدين سعدي وملال وكثر خيره على ال الثقه عرض عليا سنتين، كنت الفلوس اللي جابوني نمضي سنتين انا، وكي طيرها لي واحد كيما انت، راني رحت اني قضيت سنتين. انا qu'est-ce que je voulais que je vous dise؟ المهم انا كيفاش يقولوا je suis propre comme un sou. Je suis pas riche, il parle d'argent, il donne, moi je peux pas donner, je suis pas riche. Mon patrimoine peut être vérifié à tout moment. Mon casier judiciaire peut être vérifié à tout moment. Ce n'est pas le cas de certains. Passons au match. Certainement, كوكا سيد ما قرعو غيرها. هو يفان ور يفهم ور يزرع ودنقار. ماشي ودهضر غير في les joueurs يريد يمكن يسقار هضرات في les joueurs، هو دهضر غير في ال trafic شو يقرا كي ثاني رياض، donc il dit n'importe quoi. شاكين peut-être يمكن ما تحمر هذاك تقرض حمر الله JSK تقيمض كيقرا. Pourquoi je cite بورحلي؟ Mais franchement, c'est incroyable. بورحلي, c'est pour moi, c'est le meilleur avant-centre que j'ai entraîné. Stop. يترسي سبحان الله. Bien sûr, mais qu'est-ce que vous voulez que je vous dise؟ Moi, je n'ai pas répondu à la polémique. نعاود نكرر ان التلفزيون، الصحافه، المفروض تستعمل ل كيفاش يقولوا له، توعيه النفس تاع الشباب، هروب من la violence، التوعية في كل حالات التربية اللي تخلي الكره الجزائرية ما نحتشمش بها كي يشوفوها الناس في التلفزيون في الخارج. ولكن طالما موجودين الناس كيما هادو تكون la polémique، لان نعيدها، ان السكوت علامة الرضا. ما نقدرش نسكت، c'est pas technique، c'est pas، c'est du n'importe quoi. donc bon، c'est vrai que ça m'énerve. Et comme on est dans un pays où on peut te taxer de n'importe quoi، هاك تشوف، j'avais les possibilités de devenir peut-être d'avoir un bon pactole parce que je suis tombé avec un bon président اللي امن فيا، نسيني 2 ans ونخليها تخلى كيما ومن بعد سينيت داروها des étrangers. لا، ما يهضرش على étranger اللي يجي يخدم هنا 15 jours دا مبلغ double على تاعي تاع 2 mois. انا ما يهضروش على هذا. يا ودي، انا صراحة هو ما الناس كيما هادو ما يستاحوش، وانا رجعت نستحي من الجماهير، لان الان راني مستحي من الناس اللي يشوفوني، يقول لك نور الدين سعدي بتجربته، بسنه، دخل في polémique anormale. ولكن لا غالب، il faut répondre. moi j'accepte pas ça. لا، ما كانش فيها.